السلام عليكم. الإشارة الفعالة دائما always on bit في ال PLC لها استخدامات، منها ما يكون ضروري ومنها ما يكون اختياري يسهل كتابة البرنامج وتعديله وتشخيص الأخطاء. هذه الإشارة تكون فعالة طالما أن ال PLC في وضع التشغيل في وضعية الرن، وبعكسها تكون الإشارة غير الفعالة دائما always off bit، والتي تكون في حالة عدم تفعيل مستمر. البت الفعال دائما في ال S7200 هو البت SM0.0، فعند استخدامه كإشارة normally open يكون هذا البت فعال دائما، أما عند استخدامه كإشارة normally close فيكون هذا البت غير فعال دائما. الاستخدام الأول لهذا البت وهو الاستخدام الضروري يكون لربط الدوال التي لا تقبل الربط مباشرة إلى خط القدرة الرئيس أو إلى الباور لاين، مثلا عند استدعاء دالة فرعية مثلا سبروتين معين. نلاحظ عند عمل كومبايل نلاحظ وجود خطأ، هذا الخطأ هو ايرور 52، والذي يعني أن دالة الإخراج يجب أن تسبق بكونتاكت. لو قمنا بإضافة أي كونتاكت هنا، مثلا لو قمنا بإضافة ال I0.0 وقمنا بعمل كومبايل نلاحظ اختفاء الخطأ. ماذا لو كان السبروتين مطلوب أن يعمل دوما، كأن يكون سبروتين لعمل سكيل لإشارة الأنالوج أو قراءة إشارة حرارة أو غيرها؟ فنقوم باستخدام ال Always On Bit SM0.0 ونضمن بذلك بقاء السبروتين في العمل في كل دورات البرنامج. أي إشارة قد تتغير قيمتها في البرنامج بقصد أو غير قصد، إلا هذه الإشارة فمن المفروض أن تحافظ على تفعيلها دائما، فهي Read Only Bit. أغلب الدوال لا تقبل الربط إلى خط القدرة مباشرة. مثلا هنا لو أخذنا أي دالة أخرى فليكن مثلا Move Byte، نلاحظ أيضا عند عمل كومبايل يظهر لنا نفس الخطأ، وبإضافة SM0.0 أو أي كونتاكت يختفي الخطأ كما تلاحظون. الاستخدام الآخر لهذه الإشارة في ال7200 يكون في بداية النتورك لعمل تفرعات عديدة تعمل سويا لتسهيل كتابة البرنامج، فبعض الفروع بسيطة للغاية وهي مرتبطة بفروع أخرى، فيمكن جمعها في نتورك واحد للسهولة في الكتابة والملاحظة أيضا. مثلا في مثال وقت التزييد في الفيديو السابق نلاحظ أن التايمرات T37 و T38 مرتبطة مع بعضها، فوجودها في نتورك واحد يسهل لنا عملية المراقبة ويسهل لنا عملية كتابة البرنامج وتعديله مستقبلا. لا يمكن ربط هذه التايمرات مباشرة إلى خط القدرة الرئيس بهذه الطريقة، وإلا سيظهر لنا الخطأ التالي وهو الخطأ 47، والذي يعني أن هذه الشبكة غير صالحة ولا يمكن عمل كومبايل لها، معقدة جدا. إذا لابد من استخدام إدخال هنا ليكون انبثاق واحد للنتورك، ثم يمكن عمل التفرع الذي ترغب فيه. فالحل الأفضل هنا هو استخدام ال Always On Bit، وبالتالي نضمن بقاء هذا النتورك في العمل دائما. نحن نتحدث عن الأمور التي نرغب في بقائها دائما في البرنامج، دائما تعمل في البرنامج كل سكان سايكل. هذا كاستخدام من ناحية كتابة البرنامج. أما من ناحية المتابعة وتشخيص الأخطاء عند عمل الصيانة، فقد ذكرنا في الفيديو الأول من هذه السلسلة كيفية عمل فورس ورايت لبت معين، ولكن ماذا لو أردنا إلغاء عمل بت معين لفترة طويلة؟ هذا هو المثال الأول الذي استخدمناه. ماذا لو أردنا إلغاء عمل إشارة ال HMI لفترة طويلة ولا نرغب بعمل فورس لسبب معين، مثلا لتجنب ظهور هذه الإشارة لفترة طويلة والتي قد تسبب إرباك في العمل، أو لتجنب الخطأ عند عمل Unforce All عند استخدام هذا الأيقون والذي يعني إلغاء جميع إشارات الفورس، فقد يقع هذا الخطأ ويسبب مشكلة معينة. نقوم بتجاوز هذه الإشارة عن طريق ربطها على التوازي مع إشارة SM0.0 هنا،
في هذه الحالة فإن مفعول هذه الإشارة قد تم إلغاؤه عن طريق وجود هذا الشورت هنا، فكأن هذه الإشارة غير موجودة، وبالتالي قمنا بإلغاء هذه الإشارة مع الحفاظ على وجودها في البرنامج لمراجعتها أو لإعادتها بعد زوال العطل مثلا. في حالة الرغبة في إلغاء فرع من برنامج معين، مثلا لو أردنا إلغاء هذا الفرع، نقوم بإضافة normally closed SM0.0، وبالتالي فإن هذا الفرع أو هذا النتورك قد تم إلغاؤه، فهذا البت always off bit، فلا يعمل هذا النتورك نهائيا، وأيضا حافظنا على وجوده في البرنامج لمراجعته مستقبلا. هذا أحد استخدامات ال always off bit، ونستخدم هذا الأمر عند تعديل البرنامج، فعند محاولة إضافة شيء جديد للبرنامج أثناء العمل ونحتاج لدراسة الأمر والتأكد منه قبل أن نفعله في البرنامج، فنضع normally closed SM0.0 أو always off أمام كل النتوركات الجديدة قيد المراجعة لحين التأكد نظريا من صلاحية الإضافة، ثم بعد ذلك نقوم بحذف هذه البتات أو تحويلها إلى normally open. هذه بعض الاستخدامات للبت الفعال دائما always on bit SM0.0 في متحكمات S7-200. قد يكون لهذا البت تطبيقات أخرى حسب خبرة المبرمج، وقد يكون لهذه الإشارة تطبيقات ثانية في أنواع المتحكمات الأخرى، فالأمر فيه سعة. السلام عليكم.